السلام عليكم متابعي الاعزاء، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين بصحه جيده. اليوم ان شاء الله فيديو ديالنا جديد فيه لا بلوبار ديال لي زارتيكل دي روب. نتمنى ان شاء الله يعجبوكم، واكيد ما نطولش عليكم ونخليكم تتبعوا معايا الفيديو مع اول قطعه. اذا اول قطعه عباره عن هاد الكسيوه صيفيه، كسيوه كاجوال ديال البحر، هكايا في الصيف، خفيفه، فيها دي موتيف زوينين كما كتشوفوا، لي كولور فيها زوينين مبرده. فوالا، فيها كتحزم بصديفات، فيها لو كول رون، فيها سميطه منتوب ديالها، وفيها لتحت هاد الفصاله هكايا كتبان لكم هاد الفريفره من التحت. بالنسبه للثوب، الثوب مخلط كوطون مع بوليستر، فريمون مبرده. لا طي ديالها نورمالمون طي 46، مي كما قلت لكم منين كنحاول نجيب لكم دي روب ا بتي بري دي مارك صغيورين، كنلقى المشكله في لي طاي عندهم ما مضبوطينش، يعني ماشي بحال كما كنعرفوا الفينا، توغبا، كايرا، هادوك يعني الواحد كيرتاح من جهه لي طاي. مي هادو هانتوما كتشوفوا لا طاي 46، ولكن هادي راه تلبسها غير مولات 44 42 44. بالنسبه للثمن ديالها، الثمن ديالها 200 درهم، الثمن ديالها 200 درهم. هي الزواقه عن قرب. المهم لا غوب زوينه. لا غوب الثانيه هي واحد لا غوب اللي في الموف، فيها هنايا فريفرات avec des boutons mauve، كول اوفيسيي طالع، الكميمات بلاستيك بيان سور مغلفه، سي دو شيفون يعني موسلين، مغلفه الكمام كلها مغلفه. نوريكم لا دوبلور، فوالا هي لا دوبلور نازله كامله بهاد الفصيلات اللي خارجين على مود، يعني فيها لاستيك من هنا، فيها عاوتاني الفرق من هنايا. الوغ جوج ديال فوالا جوج ديال الفريفرات. فيها هاد السميطه، مهم هي بامال، ولكن انا كنظن انها تلبس بلا ديك السميطه، اولا دير ليها سميطه في البلون غتجي واقيلا احسن. مهم هاد السميطه كتمشي معاها. بالنسبه لاطاي ديالها، لاطاي 44، مي كما قلت لكم ماشي 44، يعني هادي تلبسها مولات 42 او 44 صغيره. اللون راه موف بارد، نقرب نشوف هاد الموف، فوالا هذا هو اللون ديالها، اللون ديالها زوين، في صاله تيسو زوين. بالنسبه للثمن ديالها، الثمن ديالها 250 درهم، راها ايفازي 250 درهم. لو بالنسبه للظهر ديالها كما كتشوفوا، الظهر الى سامبل، وكما قلت لكم هذه المقاس ديالها 44 والثمن ديالها 250 درهم. ثم كاينه هاد لا غوب كتجي في الطول حدو قدو، يعني ما كتجيش طويله بحال لي غوب الاخرين ديما لي كليونطا كيمشيو ينقصوهم، لا هادو من لو جونغ ديال لي غوب اللي كيجيو نيشان في الطول. بالنسبه للثوب ديالهم هاد، ثم كاينه هاد الكسيوه الرائعه من مارك دوك، كما كتشوفوا فيها واحد الطريزه في الصدر، فوالا فيها في الجنيبات الخويطات منين كتزير مش جناب دي دو كوتي، فيها الفصاله لتحت فريفرات ما غاديينش كاملين، غاديين غير في الجناب، غير من هاد لو كوتي وهاد لو كوتي، و الي سامبل في الوسط. وبالنسبه للظهر فيها عاوتاني هاد طريزه هكا في الظهر. الوغ لا كولور ديالها بلو، الطريزات كما كتشوفوا فيهم البوردو والبلون. هذا للناس اللي ما كيبغيوش كول في ولا كول رون، هادي فيها كول اوفيسيي، فوالا بحال شوميز يعني مع الفولاغ، فريمون ما كيبقاش الواحد واحد مع العنق كيتعرى. هذا غير فولاغ درتو معاها، راه كما قلت لكم اللي مهتم بلي فولاغ تكاركا باقي كلكو كولور. لي فولاغ كاملين فيهم دابا
وبالنسبه لهاد الكسوه ديال الدوك كما كتعرفوا لا مارك راها معروفه، الكسيوه ب 300 درهم، كسيوه 300 درهم لايقه صيف 2016 طاي 42 طاي 42 نيشان. وقبل ما ننتقل لحاجه اخرى غنعاود نبارطاجي معكم هاد الكسيوه اللي بقات من مارك معروفه طاي 44 فيها الوريدات، قطعه وحده اللي بقات اون ليكيداسيون قبل بيان سور لا سيزون جديده. الطاي ديالها 42 44 صغيره، يعني تجي المولات 42 حتى ل 44. لو بري ديالها 300 درهم 300 درهم. تونيكا زوينه مبرده في الموف شويه مغلوق. بالنسبه لاطاي ماشي لاطاي مي الطوله ديالها حد الركبه نيشان فوق الركبه شويه. طاي 44 فيها الطريزات من هنايا كما كتشوفوا، فيها الغابيل ديال الطريزات في اليديدات، فيها لو ستيل اللي ولا دابا ديال الكميمات واسعين. الثوب ديالها كريب مبرد، راه كما كنقول الناس اللي عارفين هاد لا ماركه عاليه راه زوينه لي موديل ديالها خفاف، الثوب ديالها مبرد وتي لي بري ديالها زوينين. بالنسبه لا شوميز كدير 250 درهم، فيها اوفر اللي خداها مع الفولاغ غادي تطلع له ب 300 درهم، اللي خداها مع الفولاغ ب 300 درهم، الوغ كو لي فولاغ راه قلت لكم دايرين 95 درهم. فوالا فيه لو ميم موف، مهم زوينه الصراحه، انا عجبني لا كولور ديالها، عجبني حتى الطريزات اللي فيها. نقربهم لكم، طريزات زوينين مكرمين، الي سامبل من الظهر ديالها سامبل. بغيت كذلك نبارطاجي معكم هاد لا تونيك اللي راها اون ليكيداسيون. تونيك الو فوالا من الظهر ديالها الي سامبل، فيها غير هذيك الموزونات كما قلت لكم، ليكيداسيون توتال 150 درهم. بغيت كذلك نبارطاجي معكم واحد القطعه رائعه زوينه. هاد المايو ديال واحد لا كليونط اللي كومونداتو، بغيتكم تشوفوا الموديل ديالو زوين، فيه الوان فريمون صيفيه، هو امبيرميابل من الوسط واليدين بيان سور ليكرا. فيه هاد الفصله هكا كيبان بحال اللي راه دو بياس، فيه من كيتزير من الجنيبات، فيه لو بونطالون ليكرا حتى هويا، فيه هادو خلاص انا هادو الصراحه ما كيتلبسوش بزاف، كيجيو شويه مزيرين، انا شخصيا كيضيقوني، مي كاين اللي كيستعملهم. الوغ فيهم هاد لو تروك. وبالنسبه لو شابو، فيه لو شابو ديال دو بياس، يعني اللي بغى يدير البوني بوحدو لا غديري بيان سور البوني وديري فوق منه هاد لو تروك الاخر ديالو، هذا اللي كيجي هكايا. اذا تبارك الله كما كتشوفوا كاين 1 2 3 4 بياس، فيه 4 ديال لي بياس. هذا الماركه ديالو معروفه غنيه عن التعريف، اديسيا. فوالا ماركه زوينه راه كتباع في متاجر كبرى، لا كاليتي صراحه زوينه. للاسف يعني حنا صافي دخلنا اوت ما بقيتش غنجيب لي مايو، ولكن باذن الله لحيان الله غنحاول هاد لا مارك نجيب منها بروشينمون لي موديل منين تكون مصولديه، لان فريمون لا كاليتي ديالها زوينه. بالنسبه لو بري ديال هادو تقريبا كيتراوح لو بري ديالهم ما بين 450 حتى 500 درهم، 550 على حسب الكوليكسيون، جديده قديمه على حسب الموديل، شحال من بياسه فيه اكسيتيرا. مهم كنقول لها من هذا المنبر بالصحه والراحه، المايو زوين غيان ادير. اخر قطعه في هذا الفيديو هي هاد لا صندال اون بلون، صندال سبور زوينه. فوالا مريحه ورطبه. بالنسبه لا بوينتور ديالها 38،
وهذه لي سولدي فيها اون بتيت غوميز كتبقى ب 280 au lieu de 300 درهم. هذا الموديل الوحيد اللي بقاو، وان شاء الله الناس اللي سولوني على الصنادل كما كتعرفوا يعني السلعه كتعطل 20 يوم 25 يوم، ما يمكنليش نزيد في الصنادل. ان شاء الله دابا يكونوا دي موديل ديال الصبابط ولا لي بوط باذن الله. هادو هما لي موديل اللي بارطاجيت معكم اليوم كما قلت لكم، يعني خصوصا لي غوب كما كتشوفوا. هاد لي غوب اللي بارطاجيت معكم لي تونيك سولدي والمايو اي لا صوندال. نتمنى يكونوا عجبوكم هاد لي زارتيكل. ما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم، ديروا ليا لايك لا عجبكم الفيديو، وان شاء الله من هنا لقدام غيبداو يدخلوا لي ترانش الي تونيك الحويجات ديال دومي سيزون باذن الله. ما تزابيوش، بقاو ديما مبرونشين مع القناه باش تشوفوا اي حاجه جديده وصلات ان شاء الله.